وقت طلعت الفيديو انا، وقت طلعت الفيديو انا ويرجى المشاركة، يعني يرجى المشاركة، يعني عم احكي عن موضوع الفيديو ليش طلعته انا، والسبب الحقيقي ليش طلعت الفيديو انا. يعني انا حملت حالي عم احضر فيسبوك، شفت فيديو، شفت انه فادي صقر عم يطلع مساجين. طيب فادي له وضع خاص مع العالم، يعني في عالم ما بتحبه، عالم بتحبه، يعني هو بمكان انه عم يطلع مساجين. فانا عينت هيك قلت يلا تمام. طلع سقراط شكروا لمين؟ لفادي صقر. سقراط شكر فادي صقر بالفيديو. عم عينت هيك انه هدول عم يعلقوا الناس ببعضها. انا كتبت الفيديو موجود لسه على صفحتي، ما كنت امسحه، كتبت فتنة المساجين عم يعلقوا الناس ببعض. طلعت وشكرت الرئيس احمد الشرع، ما شكرت لا فادي صقر ولا سقراط، انا طلعت شكرت الرئيس احمد الشرع. ثانيا انا ما كتبت عفو عام، ما كتبت عفو عام، انا كتبت عفو غير معلن عن بعض، عن الاشخاص اللي طلعوا. انا قصدي ما كتبت عفو عام، انا كتبت عفو عن الاشخاص هدول طلعوا، عفو انه غير معلن عنهم من الرئيس احمد الشرع. ما كتبت عفو عام عن الكذا وعن كذا، وحتى عم تحطوني عضو بلجنه مدري شو، لجنة السلم اهلي. مين قال لك اني انا لجنة السلم اهلي؟ مين قال لك انه انا عضو بلجنه السلم الاهلي حتى تنسخ ال post وتحطه انا قام عضو احد اعضاء لجنة ال post بالسلم الاهلي بكذا؟ لك شو عم تحكي يا زلمة؟ والله العظيم بشرفي عملتوا لي ضغطي 2000. يعني هلا قاعد ما شغلت الناس غير ما تبعت لي ليك شو عم يحكوا عنك، لك شو عم يحكوا عنك. وعم عين هيك للاسف بالتعليقات في ناس متابعتني وبتعرفني من رحله البسيط اللي عملتها، من وضع افوت على صفحتي وشوف الوضع كيف بحكي عن الحواجز وعن الناس. انا يعني انا وقت طلعت انشهرت بالفيسبوك، طلعت من قصة الشاب اللي تحررناه من الصليبه، وكنا تقوصنا والفيديوهات لسه على صفحتي. انا ماني لا مع فادي ولا مع سقراط ولا مع اي حدا. انا زلمة تعرضت لصدنايا 3 سنين. انا فت بصدنايا 3 سنين. رح اورجيك شو مسوت فيني صدنايا. انا ما بحب احكي ولا بحب علق مثل بعض النسوان اللي بضل بيعلقوا ولا شايفين شيء من ظلم البيت الاسد ولا شايفين شيء من ظلم وبيجوا عم يعلقوا عليك، ما بيعرفوا شو انت اكل ظلم بحياتك، شو يعني تفوت انه 3 سنين على صدنايا، ما بيعرفوا هالحكي. بس بقاعدين عم بس على نشر، قاعد ورا keyboard ه حمار على دينين هيك مع دناب، وبينزل تك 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 نسخ لصق ضرب سمعته للشاب. لك كيف عم تحكي بسمعتي انتو لك حيوان؟ طيب هي انا ايدي، بس كيف بدي اورجيك انا ايدي من صدنايا ومن شبح صدنايا. انا بس حتى علق الموبايل، بس حتى اورجيك ايدي من شبح صدنايا. شايفها لايدي؟ شايفها لايدي؟ هي من ايد من صدنايا، من تعليقة اسبوع، هيدي بالافرع تعليقة اسبوع. يعني والله العظيم انتو بتقرفوا وبتعينوا هيك انه مثلا انا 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 بعرف شو من بيت الاسد وبعرف شو عملوا بالعالم. لهلا معي تهديدات لحافظ بن منذر، رح نزل على الصفحة، ما كنت رح نزل بس رح نزل. لهلا عم يهددوني يعني. وعم يجيك واحد ما بيعرف ليش وكل عمره قاعد برخاء وعايش احلى عيشه واموره ذهب، وبيجي بده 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 يحكي فيك. يعني قاعد هو يا باوروبا يا ادم ما معروف مين اخته مين ابوه مين كذا، وقاعد بس وعم ينشر بوستات بهالعالم ويشوه سمعة على العالم. وعن جد شكرا لكل متابعيني اللي وقفوا معي، وشايف تعليقاتكم يعني على الصفحات. والله العظيم شيء عيب، شيء عيب، شيء عيب، شيء عيب. يعني نحن، انا برجع بكرر، طلعت شكرت الرئيس احمد الشرع بالفيديو لانه سقراط شكر فادي صقر، لهيك طلعت انا شكرت الرئيس احمد الشرع بالفيديو. وما قلت لكم عفو عام، انا قلت عفو غير معلن. انا قصدي عن الشباب اللي طلعوا عفو، عفو عن الشباب هدول اللي خلصت مزيونيتين، يلي تحاكموا عفو عني مطلعين، انا هدول اللي حكيت. ثالثا انا حكيت عن لم تتلطخ ايديهم بالدماء. احضار الفيديو على صفحتي يا فتنجة، احضار الفيديو على صفحتي. تصبحوا على خير.